سناب شات، كيفكم؟ شو الاخبار؟ عم تستنوني؟ قاعدة كنت عم اتجهز واكتشفت اكتشاف انه انا لقيت ال makeup routine اللي حضل عليه كل يوم، وكل هذا بسبب المنتجات اللي حطيتها بشنطاية الميك اب الجديدة، انه الميك اب الجديد يعني عم استخدمه. بس اتقنت ال makeup routine اللي هو هاد، يومي بسيط خفيف بسيط، ولا سبونج بوب. نسيت اقولها بفيديو اليوتيوب تبع نارين، فلهيك حبيت اقولها هلا. المهم، فحابة الميك اب بطريقة كتير حلوة، so اعتقد رح اضل عليه ورح اعملكم makeup tutorial بالكامل عنه، هيك شي يوم بعملكم بالتفاصيل، يعني اذا ما غيرت مخي ولقيت makeup routine تاني وقتها. المهم، قاعدة عم اتجهز لانه بعد شوي طالعة اشوف اوسي، واليوم وصل 10 مليون. cute. بتعرفوا شو عاملة؟ أنا مرة عملتها على 8 مليون، إني ما عبرته حرام، وبعدين ما قلت له مبروك، ما قلت له ولا شيء، وزعل. بعدين فاجأته ببوالين وكيكة، نفس الكيكة اللي شفتوها هي أنا. فاليوم قلت انه بدي اعمل نفس الشيء، بس اكيد هلا هو حاسس، يعني بيعرف، عامل حاله مو فهمان، بس انا ما قلت له شيء. باركت له طبعا لانه يعني وين خاتمي؟ خاتمي ما بحطه لما بعمل skin care، فبنساه، بحطه قبل ما اطلع. فقلت له مبروك، بس ما بيعرف انه حاخذ له كيكه، في كيكة على الطريق، وكمان بوالين. بلاوين، مين بيقول بلاوين؟ okay، تعالوا ورجيكم شيري بشو فاجأتني. تعالي ورجيهم، تعالي. 10 مليون M. okay، تعالي انت ورجيهم، تعالي اشرحي لهم انت. M. okay، happy 10 مليون to you على الموقع الاحمر. اشوف شو مكتوب هون. okay، لا بدي شرح، استنى شوي. okay. happy 10 million subscribers day. day، ايه، اليوم لانه 10 مليون، مفهومه. وهذا هاي عمو ال 10 مليون. شو عم يعمل؟ شو عم يعمل؟ عم يشنقه، يخنقه. انه كل ما نخلص من مليون بننساها. لا، وين رحتوا؟ صح؟ نضربها. نروح. انت كمان حتصلي 10 مليون على الموقع، مو الاحمر، الثاني، عرفتي اللي نزلنا عليه ال proposal. الموقع اللي يعني انا هذا حخلي هي معي، حرجع لك اياها بعد امتى؟ بعد شيء. اعطيني اياها هلا هلا. هلا مو هلا، بكره. لا، انت وصلتي؟ ما لا. لا، بكره بتوصلي ان شاء الله. لك اعطيني اياها كمان. روحوا وصلوا شيرين 10 مليون على موقع، شو اسمه؟ شو اسمه الموقع؟ اللي على ال proposal. الموقع. happy 10 مليون to you، happy 10 مليون to you، happy 10 مليون شيري، happy 10 مليون to you.